السلام عليكم حبايبي، كي دايرين؟ كنتمنى ان شاء الله الفيديو اليوم والوصفه اليوم تلقاكم بصحة وسلام باذن الله. اليوم ان شاء الله غنشارك معكم بانكيك ديال دقيق الحنطة صحي متكامل وكيجي ما شاء الله غزال، غيعجب الكبار والصغار باذن الله. دابا ان شاء الله غنخليكم مع الوصفة، وكنتمنى ان شاء الله انكم تدعموني بال like وب subscribe الا جات على خاطركم. دابا ان شاء الله ندوزو المقادير. بالنسبة للبانكيك ديال الحنطة السوداء غنحتاجو قبصه ملح، عندي هنايا معلقه كبيرة ديال زيت نباتيه مع جوج معالق كبار ديال العسل الحر، عندي هنايا معلقه صغيرة ديال ال baking powder، عندي بيضة، كوب ديال الحليب كامل الدسم، ممكن نستعملوا اي حليب بغينا. الكوب هنا كيعادل 250 مليلتر، ونفس الكوب عبرت به كوب ديال الدقيق الحنطة السوداء ال buckwheat flour. غنشارك معكم، انا كنستعمل هاد الماركة هادي organic buckwheat flour. انا هنايا درت المقله ديالتي فوق البوطه وشعلت عليها ناقص كي تشوفوا تسخن على خاطرها بين ما نخلط البانكيك ديالي. هنا غادي نبداو ان شاء الله بالبيضه هي الاولى، نطربوها مزيان ونزيدوا عليها هذيك السوائل حتى نجمعوهم كلهم ان شاء الله، ونبداو نزيدوا في هذوك ال dry ingredients، الدقيق وال baking powder وداكشي. نطرب دابا ان شاء الله البيض مزيان ونرجع معكم باذن الله. so هنايا من بعد ما طربت البيضة ديالتي مزيان، غنزيد دابا ان شاء الله الكوب ديال الحليب، وغادي نزيد العسل مع الزيت. غادي نخلط ان شاء الله هادشي مزيان. so هنايا دابا ان شاء الله من بعد ما ساليت السوائل كلهم، غادي ندير دابا الدقيق. حركت كلشي مزيان، نزيد دابا ان شاء الله الكوب ديال دقيق الحنطة على هذا الشكل. غنزيد ان شاء الله ال baking powder، ونزيد واحد قبصه ملح بحال هكاك. نحرك عاوتاني كلشي مزيان ان شاء الله، ونرجع معكم باش نبداو نطيبوا البانكيك ديالنا باذن الله. شعلت هنايا هاد الشمعة ديال الاناناس، ما شاء الله تيعطيها واحد الريحة غزاله. كانت شراتها ليا بنتي وما عمري زعمت استعملتها، تنقول لها الاناناس كيف بغات تكون الريحة، هي tropical pineapple، وساعة ما شاء الله صدقات زوينة. هنا المهم غنبدا ان شاء الله نطيب في البانكيك ديالي من بعد ما سخنات ليا المقله. عندي هنا استعملت ثلث ديال الكوب هو باش غنعبر. غنطيبو طياب عادي كي تنطيبو اي حاجة. منين ان شاء الله يبانوا لينا هذوك ال bubbles بدات كتقاب وداكشي، نقلبوا ان شاء الله البانكيك ديالنا. ديما العافية تكون هذا متوسطه ناقصه، لان باش ما نحرقوهش ويبقى لينا خضر من الداخل، باش البانكيك يطيب مزيان من الداخل ان شاء الله. هاي بدات كتقب عندي، ولكن ما غنقلبهاش دابا حتى تشد راسها مزيان. البانكيك ديالنا كتبان ليا كتقبات وشدات راسها. دابا وقيته نشوف هنا لتحت بان مزيانه. دابا ان شاء الله وقيته باش نقلبها ان شاء الله. Perfect، جات غزاله ما شاء الله. بانكيك صحي، وهذا ما فيهش السكر ما والو، عوضنا السكر بالعسل والدقيق ديال الحنطة راه كنعرفوا الفوائد ديالو. وهنايا دابا البانكيك ديالنا هي طابت، بغيت نحيدها، بغيت غير نعاود ناكد. شوفوا انايا ها هو ال low قليله بزاف، دايرها في المتوسط باش نخلي البانكيك ديالي يطيب على خاطرو، باش ملي نكونوا ناكلو فيه ما يتعجنش لينا. دابا ان شاء الله غندوزو غادي نحطو هنايا. درت كيف ديما كنديرو الشبكة وكندير paper باش البانكيك ديالنا ما يعرقش لينا من التحت. دابا ان شاء الله ندوز نصاوب معكم واحدة اخرى باذن الله. بسم الله. نفس الشيء نخليوها ان شاء الله طيب على خاطرها حتى دير هذوك ال bubbles ديالها من الفوق، ونعرفها بان شدات راسها ونقلبها. شوفوا هنا ما شاء الله راه كيجي غزال فن. Okay دابا هاي عاوتاني شدات راسها، غادي نقلبها طيب على الجهة الاخرى. صافي، دابا نخليها تشد راسها ان شاء الله، وغادي نحيدها نحطها مع الاخرى باذن الله، ونكمل حتى نسالي هاد البانكيك هذا. Normalement كيعطيني ما بين 6 حتى ل 8 ال pancakes، على حسب نتوما العبار، واش كبار واش صغار، على قداش درتوهم. المهم هي ان المقادير مضبوطه، وهذا والطياب خصو يكون على المهل، ماشي ناقص بزاف، ماشي زايد بزاف، باش ما نحرقوش البانكيك ديالنا وما يبقاش لينا خضر من الداخل. هاو البانكيك الثانية طابت، ودابا ان شاء الله صافي غادي نكمل انا هذا الشيء منين نسالي ونرجع ان شاء الله ونكملوا الفيديو. هنا البانكيك ديالنا صبح جاهز كي تشوفوا معايا، صحي وسهل في الاستعمال. هاد العبار اللي شاركت معكم خرجت به 7 ديال البانكيك، لانني درت كوب ديال 4 كوب باش عبرت باش يجوني متساويين، سوا عطاوني 7 ال pancakes. ال pancake ديالنا هنا زدت له الزبده، كل واحد يدير داكشي اللي بغا. انا غندير هنا عسيلو ولا ال pancake syrup. انا درت العسل الحر احسن ما ندير هذاك ال syrup لانه حلو بزاف. هنا كذلك زدت هنايا blueberries، عندي واحد الخليط ديال ال blackberry، التوت البري الاسود والازرق، حتى هي درتهم. دابا نقطعوا ان شاء الله البانكيك مع بعضياتنا. Okay، ال pancake ديالنا تيجي على هذا الشكل هذا. كي تتشوفوا معايا البانكيك ديالنا تيجي على هذا الشكل هذا. الحمد لله فطرنا، الدراري مشاو للمدرسه. هاد الوصفة هذه راه صحية بزاف، وديما كناخذوا بعين الاعتبار ان داكشي اللي كيكون صحي ما تيكونش المنظر ديالو زوين، ما تيكونش المذاق ديالو زوين، بحال السكر، بحال ال force، بحال، ولكن ملي جينا نتبعوا نظام صحي غذائي، يعني بحال هاد الوصفات هادو راه تيكونوا مزيانين لينا. هنا صافي من بعد ما مشاو الدراري للمدرسة قلت ان شاء الله دابا غادي نرتاح شوية، غنصوب لي واحد الكابوتشينو، والجو على برا ما شاء الله غزال. قلت غنشرب قهوة ديالي، نقرا كتاب ديالي شوية، عاد ان شاء الله غنكمل النهار ديالي. صافي هنا بهذا النظام الغذائي الصحي اللي انا متبعة الحمد لله السكر ديالي زوين بزاف، يعني كنلقى 0.98، وهذا كيعطيني الفرصة انني مرة مرة بحال هكا كنشوف هنايا زعما شنو هو ال flavor اللي غادي ندير في القهوة ديالي. كاين ديال ال pistache، ديال الكراميل، ديال spice، وكاين عندي ديال pecan، برا pecan. So ملي كندير نظام غذائي كيطيح لي الفرصة انني اما ندير بحال هكا هاد النسمات بحال هكا في القهوة ديالي شوية، وانا قلت من الاحسن غادي ناخذ واحد chocolate chip cookie صوبتو للدراري، غادي ناخذ وحده مع قهوة ديالي. So ما بقيتش درت نهائيا هذاك المنسمات ديال القهوة، هكا كنحافظ حتى على السكر ديالي يكون نازل. الحمد لله كما قلت لكم النظام الغذائي الصحي كيساعدنا بزاف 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 على اننا نخليو السكر ديالنا نازل، وماشي غير السكر، بحال دابا اللي فيه الكوليسترول، يعني امراض اخرى، كنعاونوا روسنا بهاد الوصفات بحال هكا. كاينين بعض الناس يقول لك مثلا اش هذاك البانكيك دايرة نازل ما فشفش، because الدقيق الابيض هو اللي كيعطينا داك النفاخ، والسكر هو اللي كيعطينا داك ال look. So ملي كنطيبوا بمكونات صحية ما كيكونش هذاك ال look باين. هذه بزاف الناس ما كيفهموش هذه القضية هذه، وكيجوني تساؤلات عليها كثار. صافي هنا كي تشوفوا معايا صبت قهوة ديالي، خرجت بركت شوية في الجرده. الجو كما قلت لكم ما شاء الله رائع رائع، وملي كيكون الجو بحال هكا انا كنغتنم هاد الفرصة هذه وكنستافد منه. خديت كتاب ديالي كي تشوفوا جبته معايا من المكتبة، هو it's novel. كما قلت لكم it's a novel. الكاتب هو ستيف كافانا، وما شاء الله الكتبة ديالو، كاتب هو مجهد وزوين، الناس اللي كيحبوا انهم يديروا يطالعوا. انا بديت كي تتشوفوا معايا نشرت الحوايج بما ان الشميشه كاينه سخونه. وهنا جينا على نهاية الفيديو وغادي نقول لكم السلام عليكم. كنتمنى ان شاء الله كنت خفيفة ظريفة على قلبكم. ما تبخلوش عليا بال like والاشتراك. مع السلامه.